السلام عليكم. فيديو جديد على القناة. فيديو اليوم الاثنين بتاريخ 2/9/2024. ان شاء الله معانا في الفيديو الاسعار اللي تهم حضراتكم على القناة. اسعار الرز والذرة والقطن والفول والفاصوليا والكراوية واسعار اللب. حابب تشترك في القناة بتشترك من تحت الفيديو، بتلاقي كلمة اشتراك بتضغط عليها وبتفعل الجرس علشان يوصلك الاشعار على طول وقت تحميل الفيديو. هنتكلم النهاردة عن سوق الرز. طبعا زي ما عودنا حضراتكم الأسعار اللي بنقولها بتبقى أسعار تنفيذية من السوق أول بأول. بالنسبة لأسعار الرز الأبيض اليوم، الأبيض العريض أعلى جودة زيت وبخار وسوليتكس كسر من 8 إلى 10%. يتراوح سعر الطن من أرض المضرب من 24,300 إلى 24,500 للطن من أرض المضرب. ممكن البضاعة تختلف من مكان لآخر على حسب خدمة المضرب. أما البضاعة العريض كسر 5% على جودة بيتراوح سعرها من 24,600 إلى 24,800 للطن من أرض المضرب، وبرضه ممكن تختلف من مضرب لآخر في حدود 200 جنيه على حسب خدمة المضرب. أما البضاعة أعلى بضاعة كسر من 1 ل3%، اللي هي البضاعة المتصفية، من 25,400 إلى 25,600 للطن من أرض المضرب. ودي بضاعة طبعا بتبقى للهايبرات العالية وطبعا للفنادق، والبضاعة دي بتبقى بضاعة متصفية بنسبة كبيرة جدا. أما بالنسبة لأسعار الرز الأبيض الرفيع أعلى جودة زيت وبخار وسوليتكس كسر 8 إلى 10%، من 22,100 إلى 22,300، وممكن البضاعة تزيد 200 أو تقل 200 حسب خدمة المضرب. والرفيع كسر 5%. البضاعة العالية بتتراوح سعرها للطن من أرض المضرب من 22,500 إلى 22,700 للطن من أرض المضرب. ده بالنسبة لسوق الرز الأبيض اليوم. بالنسبة لأسعار الشعير، بالنسبة لسوق الرز الشعير اليوم العرض قليل من الرز في السوق مقارنة طبعا بنفس الوقت من كل سنة. يعني كل سنة في نفس التوقيت كان بيبقى في عرض أكتر من كده بكتير. يعني حاليا العرض في السوق مقارنة بالأعوام اللي فاتت قليل، وده راجع طبعا بسبب أن الفلاح بيخزن جزء كبير من المحصول بيدخله عنده في البيت وبيبيع جزء وبيخزن جزء، فده عامل عرض قليل على الرز الجديد. بالنسبة للطلب، في طلب مخزنين طبعا موجود وشغال، ناس كتير طالبة رز تخزين، وفي طلب برضو من المضارب. يعني في طلب على الرز مع عرض قليل. مش معنى كلمة عرض قليل ان مفيش عرض، لا، يعني مقارنة احنا في عز الموسم يعتبر العرض قليل من الرز الشعير. بالنسبة للأسعار، الشعير العريض القديم موصل للمضرب باليوم 15,300 للطن، والشعير العريض من على أرضه تحميل وتنفيذ اليوم ب15,000 للطن من على أرضه. ده بالنسبة للشعير القديم. بالنسبة للشعير العريض الجديد لسه يعتبر بشايره ما طلعتش، باستثناء طبعا في رز اللي هو الشبح 77 في منه نسبة طلعت. أما بالنسبة للشعير الرفيع القديم وصل للمضرب من 14,400 إلى 14,500، ومن على أرضه من 14,100 إلى 14,200 للطن تنفيذ وتحميل من على أرضه اليوم. الشعير الرفيع الجديد وصل للمضرب 14,400 ومن على أرضه ب14,100. ده بالنسبة لسعر الشعير الجديد، وعليه طلب طبعا الجديد عليه طلب تخزين، وممكن الأسعار تختلف من مكان لآخر في حدود 200 جنيه سواء بالزيادة أو بالنقصان على حسب طبعا المخزن بيرفع السعر شوية عن سعر المضرب. الشعير ال79 الجديد من 13,500 وصل للمضرب وعلى أرضه ب13,200 للطن اليوم. ده بالنسبة لسعر الرز الشعير اليوم. زي ما قلت لحضراتكم ده حال السوق النهاردة.
طبعا كان في ناس بتكلمتني بتقول لي في رز شعير مستورد. استغربنا الصراحة، يعني ايه شعير مستورد؟ مفيش الكلام ده يا جماعة، مفيش رز اصلا بيجي مستورد شعير، ولا في رز ابيض مستورد، عشان الناس برضو تبقى فاهم. مفيش اي رز حاليا مستورد موجود في السوق على حد علمي، لا شعير ولا ابيض. وطبعا الشعير ده اصلا ما بحدش بيستورد شعير. بالنسبة لأسعار المخلفات، سلسة مطحون بيتراوح سعر الطن من 900 إلى 1000 للطن من أرض المضرب، وسعر الكسر الناعم من 12 إلى 12 200 للطن من أرض المضرب، وسعر الجون من 9600 إلى 9800 للطن من أرض المضرب. ده بالنسبة لسوق الرز اليوم، سواء حال السوق أو الأسعار، وسواء أسعار الأبيض وأسعار الشعير، كله عرضناه مع حضراتكم حالا. بالنسبة للقطن، في طلب على تخزين القطن، ناس كتير طالبة قطن للتخزين، والعرض قل بعد ما كان الأسعار رفعت. مجرد ما الأسعار بترفع العرض بيقل في سوق القطن. إن هقول لحضراتكم الأسعار اللي ماشية حاليا في سوق القطن. جيزة 94، بحكم إن هو طبعا القطن ده مزروع في منطقتنا وفي كفر الشيخ وفي الشرقية، فبنعرف سعره أول بأول. بيتراوح سعره مخزنين من 10 400 إلى 10 600 للإنطار. وزن الإنطار 157 كيلو ونص. وطبعا بالنسبة لأسعار التعهدات بتاعة الأسبوع الجديد، نزلت اليوم، يعني نزلت الأسعار، إنما الأسعار سعر التعهدات ارتفعت ارتفاع بسيط 2 سنت للليبرة. وطبعا موضوع حسبة الليبرة دي لو حد عايز مهتم بيها يبقى يتابعني على صفحة الفيسبوك، ممكن اسيب لكم رابط الصفحة في التعليقات، وانا شارح على ان شاء الله على الصفحة الليبرة وسعر الليبرة والكلام ده كله موجود على الصفحة. انما هي ارتفعت 2 سنت النهاردة في تعهدات الاسبوع الجديد. مرشح ان شاء الله تعهدات الموسم الجديد هيبقى فيها ارتفاع ان شاء الله، مما يدل ان شاء الله يبقى موسم خير للفلاحين في القطن. ده بالنسبة لسوق القطن. بالنسبة لأسعار الذرة، في ارتفاع في سعر الذرة البلدي والمستورد. الذرة المستورد البرازيلي 11600 للطن صب أرض المينا، والذرة المستورد الأرجنتيني 11600 للطن صب أرض المينا، الأوكراني 11200 للطن صب أرض المينا. بالنسبة للصويا، صويا 44% ب21000 للطن صب أرض المينا، وصويا 46% ب22 ألف للطن صب أرض المينا. أما بالنسبة للذرة البلدي، الذرة البلدي تنفيذ لدى التجار اليوم، في طلب على الذرة البلدي للتخزين، في ناس بدأت تخزن ذرة بلدي. بالنسبة للأصفر بيتراوح سعره الطن من 12500 ل 12700 من على أرضه، والبلدي الأبيض من 12200 ل 12400 للطن من على أرضه. وده أسعار لدى التجار اليوم بيتم التنفيذ بها في السوق حاليا. بالنسبة لأسعار اللب، في بداية طلب وتحسن في سعر اللب. السوبر البضاعة النهاردة من 80 إلى 110 على حسب جودة البضاعة، يعني البضاعة العالية أوي رقم 1 ب110، والبضاعة القليلة طبعا بتبدأ من 80، وطبعا في بضاعة بتبقى أقل من كده. بالنسبة للعباد من 25 إلى 28 العباد الخام. ده بالنسبة لسوق اللب اليوم. بالنسبة للفول البلدي، التلاجات البضايع العالية، وزن الأرداب ب155 كيلو، يتراوح سعره من 5000 إلى 5300. البضاعة العالية أوي بتوصل 5300 للأرداب بالخام في التلاجات، وبتبدأ من 5000. وزن الأرداب ب155 كيلو. أما الفول المجهز ومفروز بين 37 إلى 39 حسب جودة البضاعة وحسب المكان. بالنسبة لأسعار الفاصوليا، ثبات في سعر الفاصوليا البضايع العالية بتراوح سعرها من 58 إلى 60 للطن، وبتختلف برضو من مكان لآخر.
وبالنسبة للكراوية ثبات برضو في سعر الكراوية 48 إلى 49، وبعض البضايع بتوصل إلى 50. ده كان كل حاجة معانا في فيديو اليوم. أتمنى من حضراتكم اللي لسه مشتركش في القناة يدعمنا بالاشتراك ويعمل لايك على الفيديو عشان نستمر في نشر الفيديوهات إن شاء الله. وبكده يكون وصلنا لحلقة اليوم، نهاية حلقة اليوم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.